السلام عليكم. شوفوا خوتي، la vidéo تاع اليوم، restez branchés، une vidéo والله العظيم غير تثلج الصدر يا خويا. تشوفوا هذا الانسان راه يبان لكم، قلت لكم صفر. هذا انسان والله دعيت له من قلبي كي شفت la vidéo، حبيت نبارطاجيها معاكم. ما شوف، ما نهدرش بزاف. وشنو هذا؟ معروف هذا، موح انتيك اللي يخرج يدير des caméras، عنده caméra cachée embarquée، une caméra embarquée في هو بالك يصور بنواظر بالك même، ويدخل عند الناس يقول لهم عاونوني كذا. من la réaction تاع هذا ال restaurateur extraordinaire. ندير معايا. ديالك هذه؟ لا لا، ماشي ديالي. يا خو دوك نفهم خويا، انا شغل من داك ندخل هكذايا وندي هكذا الفضلات تما للناس. Malheureusement عايشين في واحد الوقت الناس تقول تخلص وما تكملش ماكلتها. يا انا نديها انا يا خو، تما محتاج، عندي يومين ما كليتش. ربي يحفظك، صح خويا صح. يا خويا. من فضلك ديرها لي emporter، ما تحرجنيش اكثر من فوق هادشي. لا لا خويا، صبر ريح خويا. لا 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 خويا، انا اسمع، انا مش يا خو، انا ماشي طلاب. لا لا سير، هذه مش ديرها لي emporter. لا لا لا، هذا الامور يبعدوا عليا انا البلا يا خو، ça fait plaisir نتلاقى بعباد. سمعت كلمة كيما هذه؟ قال له هذه الامور يبعدوا عليا البلا. هو شوف كيفاش هذا محمد دخل عنده، قال له يا ودي اعطيني les restes، الفد les restes تاع الناس. قال له يا ودي نديهم نديرهم à emporter. هذا الخلاع، قال له اقعد خويا، ما الله غير الله غير. كيما انت، والله غير ça fait plaisir. بارك الله فيك. قال له ناس كيما انت نستناهم، ماذا بيا ناس كيما انت نخدمهم. والله تفضل ريح خويا، لازم نطلع فيك، ريح. والله ما تحشم، والله غير نحشمان. واش راك تاكل قدامك؟ ها الفريغو راه قدامك، خير واش تحب تاكل، ال présentoir راه قدامك. الله يبارك، ناس كيما هذو والله غير تفيق بلي بلادنا مازال فيها الخير، والله غير مازال فيها الخير بناس كيما هذو. بارك الله فيك يا من قلبك خويا العزيز، والله ماني حاب نكون ثقيل عليك خويا، انا ديرها لي نديها normal. يا خويا العزيز، والله غير نتمنى نتلاقى بعباد كيما انت دائما. سبحان الله. يا خو، حاجة سخونه، اذا عندكم عفايس تاع الدار زعما حلقة سخونه. واش راك حاب تاكل انت؟ عارف احنا كاع. هذا وشنو؟ هذا وشنو؟ هذا وشنو؟ هاي هذوك نوصي فيديو، جاب له حط له كذا منا، ها هنايا شوف. صح الله، vraiment حشمتيها. والله غير ما كاينش مشكل. بارك الله فيك. Plat bien garni وكيما حبوه هو. لي جات يا خو، عطيني جازوزه صح. زيد جازوزة خير، الله يبارك، والله الله يبارك. خويا العزيز. هذا انسان الله يقولوا فيما، وذوك هنا زيد تشوف واحد العفسه، تبعوا مليح. العزيز خويا، الله ربي يحفظك، vraiment يعطيك الصحة يا خو، ماكله بزاف بنينه. يعطيك les bons حبيبي تاعك. واش كاين؟ اخي هم ليك، هاي وحده للزوجة وحده للطفل حبيبي وحده ليك ولا ما شبعش خويا العزيز. بارك الله فيك، والله خليتني. وحده يليك، وحده للزوجه، وحده للطفل، parce que كي قال له غير بلا مرتي وكاع باش نديرهم مثال، راح وجد له. شوف واسمعوا واش راح يقول له. يا خويا ربي يحفظك حبيبي. والله عقلتني بالقدر. الله يسهل خويا. والله بارك الله فيك. يا اخي، قول لي دوك كاين انت. يا خويا والله هم ليك، انا نويتهم يا خو، خليها. يا اخويا دوك نفهمك، مانيش نشرب بك، علاش نسقسي فيك؟ قول لي خويا. دوك نقول لك حقيقة، حطهم يا اخو، بارك الله فيك يا اخو، كثر خيرك، تامني يا اخو، راك جبت معايا تجربه اجتماعية يا اخو. ما تمسخرش يا دوك انا ندير ندخل des caméras cachées يا اخو، نحن ساعة يوميا. خويا. ماشي جاي كاميرا. دوك نقول لك، دوك نفهم خويا، انا يا اخو عندي واحد الطريقة نفيلمي بها، نخرج يوميا ونسعى باش نبين بلي مازال خير في هذه البلاد. ربي يحفظك وربي يكثر لك في والله يا اخي. يبارك لك في رزقك. والله غير جات سبه هذه، والله انا خارجين هم ليك les box. قالوا هذو les box اللي وجدهم للصداقه. هذا هو البا شو هذا انسان يا خوتي، والله طاقي، هذا انسان فيه الخير. شوف هذوك شحال من ال box هذا حيوزهم صداقه يعمرهم. والله راح نصدقهم اليوم يا اخي، والله غير جات سبه انت. لا لا لا، خلصت فيهم وخرجت. والله العظيم غير الله يبارك، الناس كيما هذو تعرف باللي فيهم الخير. وموح انتيك اللي يخرج يصور فيديو، نقولوا محمد هو راك دائما تورينا، تحط لنا des vidéos وين تورينا بلي الجزائر مازال فيها الخير. خاوتنا، ما تنساوش تشتركوا، تكومونتي وتفعلوا جرس التنبيه. Les réactions تاعكم، التفاعل تاعنا يعاوننا اكثر باش نزيدو نديرو هذو les vidéos، نزيدو نواصلوا معاكم. وميرسي للناس اللي تراسلنا وتكون يعطيكم الصحة على les messages تاعكم. سلام، مع السلامة.